يا الله يا من الملك لك يا رحمن أنا بسألك ترحم كل من عاد لك يا علي ويا معتلي. يا الله يا عظيم الرجاء عبدك لك رجع والتجا يا رحمن يا مرتجى يا ولي على من ولي. يا الله نطلب العافية منك والقلب صافية ما تخفى عليك خافية تعلم بالذي داخلي. يا رحمن واحد أحد يا معبود فرد صمد لا والد ولا لك ولد للناس أجمع كافلي. يا شمس الرثا قربي لا تغيبي ولا تغربي من بعد الصلاح عن النبي بنحكي لكم ما يلي. الهاجس ناوال السمر في ليلة طلوع القمر لما جاني أسوأ خبر مثل المر والحنظلي. بكتب مرثية عاجلة وارسلها لأبو حنظلة قبل الناس ما توصله شل القول يا مرسلي. كمل حبرها والمداد عم الحزن كل البلاد عشعش بالحاشا والفؤاد يا ويلي ويا ويللي. دنيا دانية يا رجال ما خلت بقلبي مجال أمسينا على كل حال واصبحنا بموت أزولي. قلنا كيف بي يا طبيب قال لي حظ ولا نصيب خلى القلب يلهب لهيب في نيرانها يسطلي. ودعته رب السماء والعينين تقطر دماء بعده كل شي يظلمه لا مشرب ولا مأكلي. دبا يا ظروف الزمان راهنتي علي يا رهان همش والتعب والهوان ترميها على كاهلي. يا غبني على بالرجال ذي سطر لنا اروع مثال والله ما خطر لي ببال يتركنا ويتوكلي. هلا والعلو مقبلت في وسط الحاشايا الجلد خلت دمعتي سيلت تشعل نار في منزلي. سوينا لا بيهدنا لكن ما تبلبل بنا حبل الموت لا قدنا لا يهمل ولا يمهلي. لكن القضاء والقدر في قلب العادي بستقر شله مثل لمح البصر لا حولي ولا حول لي. مات الشيخ ذي لا حضر مثل الشمس بعد المطر مات المبتدا والخبر والمفعول والفاعلي. مات العرف والمعرفة بحر الشعر والفلسفة والتاريخ باين صفه ماضيها ومستقبلي. يا حني على بحنين ذي فارق عياله بحين والجمهور والمعجبين بالخارج وبالداخلي. وين الزومله يا فريد والباله وفن القصيد يا قهري على كل جيد لا عدلك ولا عادلي. بايجلس عليك الحنين في قلبي وطول السنين كل لحظة وفي كل حين طول العمر متواصلي. يا شاعر طويل المدى ما يعصر عليها حدا مثل السيل لا قد بدا يجرف للعسر والدلي. كان الشرع والمحكمة ضد الظلم والمظلمة ما حد مثله بقدمه للجاهل وللعاقلي. مات الشاعر الداهية بحر الشعر والقافية رمز الفخر والحرية نحو الشعب سار ولي. أحيا الشعر والأمسيات في شتى مجال الحياة سجل أروع الذكريات بالشيلات والزاملي. مات الشعر وأهل الأدب ما تقيالها والعرب ما تعرقها والنسب والدكتور والصيدلي. مات الشيخ عبد الرحيم ذي دام العوالي دويم ما صدقت والله العظيم يا قهري ويا باطلي. مثله طيب الله ذراه ما حد بايصل مستواه لو نشعر طوال الحياة طول العمر ما نوصلي. شاب الراس في شبته من قومه وغرامته والحياة ذي سمته كم دعستها برجلي. ذي غرتهم اموالهم فال الله ولا فالهم يالله كفنا شرهم واجعل بيننا فاصلي. هذا بيدي بقولها وانا بس مسؤولها
النار لا تغتلي، والرحمة على والدي خير الأب والقايدي، ما هب الناس من ندي واصبح كل متفائلي. رحمة من صامم الولد ما يحصى لها شي عدد، تسكب مثل شخب البرد من شعري ومن منهلي. يا رب السما تقبل